السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة فيديو مهم جدا عن الباي وأخبار الباي مشروع الضخم. تابع معنا الآخر عشان تعرف كل ما هو جديد في مشروع الباي نتورك. عندما يقول فريق باي الأساسي أن باي مشروع غير تقليدي، فإنهم يقصدون أن واحد باي مختلفة عن عمليات إطلاق العملات المشفرة التقليدية. تطلق معظم مشاريع العملات المشفرة باستخدام عملات معدنية معدنة مسبقا أو جمع تبرعات من خلال عروض العملات الأولية أو رموز المستثمرين. باي لم تبع عملتها لجمع الأموال، بل أتاحت للناس تعدين باي مجانا باستخدام هواتفهم، مما أدى إلى بناء مجتمع ضخم. أولا، التركيز على التبني الحقيقي وليست الدعاية. تسعى العديد من المشاريع إلى إدراجها في منصات التداول بسرعة والتداول المضاربي. أمضت باي 6 سنوات في الشبكة الرئيسية المغلقة لإعادة عملية تعرف عميلك وبناء التطبيقات والدفع نحو فائدة حقيقية قبل فتح منصات التداول. المجتمع قبل المستثمرين. العملات المشفرة التقليدية بتساوي حيتان ومشاريع استثمارية ومشترين مبكرون يحصلون على معظم العرض. باي بتساوي رواد عاديون حول العالم يتشاركون العرض، مما يجعله أكثر شمولا. لذا عندما يقولون باي مشروع غير تقليدي، فإنهم يقصدون أنه لا يتبع قواعد العملات المشفرة التقليدية. الطرح الأولي للعملة، أقساط إدراك في البورصة، يعني ضخ وبيع. بدلا من ذلك يحاول بناء نظام بيئي قائم على الخدمات العامة ويعتمد على الأفراد أولا، ثم يدخل سوق المضاربة. الآن وقد أصبحت باي على الشبكة الرئيسية المفتوحة، فإنها تتصرف مثل العملات المشفرة الأخرى على البورصات التسعير المضاربي، لكن جذورها ونهجها مختلفان تماما. هذه هي روح غير تقليدية. الاقتصاد المتين، رواد باي والتجارة الحرة وقيمة المكافآت. من المخاطر التقليدية إلى نموذج أعمال باي المرن. الانتقال نحو السلع الأساسية الحرة. طيران للقيمة، إيرادات الأعمال ورسوم المجتمع. لماذا يجب اعتبار باي المكتسب كنزا جماعيا؟ يتضمن هذا الفيديو تحليلا تنبؤيا وقد يختلف عن النتائج الفعلية. تدار الرأسمالية التقليدية حول هوامش الربح وتوسيع الديون من خلال الفوائد. تبيع الشركات بسعر التكلفة مضافا إليه هامش الربح، وغالبا ما يؤدي الفشل إلى انهيار الأصول. يختلف اقتصاد باي اختلافا جوهريا. المساهمة بتساوي الإصدار. يشكل العمل البشري والتحقق والمشاركة أساس خلق النقود. مكافأة الرهان بتساوي آلية موازنة. بدل من أسعار الفائدة التي تفرضها البنوك المركزية، تحافظ على مكافآت الرهان على توازن التداول والطلب. هيكل غير قابل للكسر. حتى في حالة ضعف أداء الشركة، يحصل رواد الأعمال على مكافآت رهان مستمر، مما يقلل بشكل كبير من خطر الانهيار. صعود اقتصاد خالي من الهوامش. في البداية ستظل التجارة تعكس الهيكل التقليدي. منتج بواحد باي يباع بسعر 0.11 بهامش ربح 10%، ولكن مع توسع منظمات اللامركزية المستقلة المعتمدة على باي، ستتحول السلع الأساسية إلى التكلفة زائد رسوم صيانة اللامركزية المستقلة، مما يشكل نموذج تسعير ثابت العرض. السلع الأساسية زي الغذاء والسكن والطاقة والرعاية الصحية والتعليم. إنتاج وتوزيع اللامركزية المستقلة، أسعار ثابتة ومستقلة. السلع الكمالية زي الأزياء والفن والسلع الحصرية تظل قائمة على الهامش بسبب علاوات العلامات التجارية والندرة. وهكذا سيتطور اقتصاد باي إلى نظام تتوفر فيه الضروريات للجميع، بينما تقتصر هوامش الربح على قطاعات الرفاهية المتخصصة. مصادر دخل مستقرة للرواد. دخل أعمال الرواد مزدوج بطبيعته. إيرادات أعمال مباشرة من خدمات وأنشطتهم. رسوم المعاملات والخدمات على مستوى المجتمع.
التي يساهم بها أفراد وشركات غير الرواد وتجميع في صناديق مكافآت الرهان جهودهم الخاصة والنشاط الجماعي للنظام البيئي. في هذا النظام لم يعد قانون الرأسمالية القديم الفاشل بتساوي الانهيار ساريا، مما يجعل الرواد أكثر الجهات الفعالة مرونة. لماذا يجب تقدير قيمة باي المكتسبة؟ لا تعتبر قيمة باي المكتسبة كمكافآت رهان مجرد ربح إضافي، إنه يمثل الثقة المتراكمة للشبكة، القيمة الجماعية الناتجة عن مساهمات غير الرواد، عائد عام للمشاركة المشتركة. إن التعامل مع باي المكتسب بإهمال أو بإسراف هو تقويض لكل من الأمن الشخصي وخلق القيمة المشتركة للمجتمع. إن تقديري باي يعني احترام الجهد الجماعي الذي يدعو مستقبل الشبكة. خلاصة الاستراتيجية دي مرونة لا تقهر، الرواد محميون من الانهيار من خلال مكافآت الرهان، أساسيات بدون هامش ربح، تحدد المنظمات اللامركزية المستقلة أسعار الضروريات تاركا الهوامش الربح فقط في قطاعات الكماليات. القيمة الجماعية يحصل الرواد على دخل أعمال فردي ورسوم مجتمعية. المكافآت المقدسة باي المكتسب هو تجسيد للثقة والمساهمة والمستقبل المشترك للنظام البيئي. اقتصاد باي ليس أكثر أمانا من الرأسمالية فحسب، بل إنه مرن بطبيعته. في هذا النظام يعد باي المكتسب أكثر من مجرد مال، إنه دليل على الثقة الجماعية. امتلاك باي يعني امتلاك جزء من مستقبل البشرية المشترك، وبالتالي يجب التعامل معه بأقصى درجات الاحترام والرعاية. إن وصفك لمشروع باي نتورك وربطه بساتوشي ناكاموتو هو أمر مثير للاهتمام، وهو يعكس الكثير من الجدل الذي يحيط بهذا المشروع. لندخل في التفاصيل هذا الموضوع بشكل معمق لفهم ما هي باي نتورك وما الذي يجعله مختلفا ومحط أنظار الكثيرين. ما هو الباي نتورك؟ الباي نتورك هو مشروع عملة رقمية كريبتو يهدف إلى جعل تعدين العملات المشفرة متاحا للجميع، وليس فقط للمتخصصين الذين يملكون أجهزة كمبيوتر قوية. تم إطلاق المشروع في عام 2019 من قبل فريق من خريجي جامعة ستانفورد، ويقوم على فكرة إن كل شخص بيملك هاتف ذكي يجب أن يكون قادرا على المساهمة في شبكة لا مركزية وكسب المكافآت. الفكرة الأساسية هنا هي التخلص من متطلبات التعدين المعقدة والمكلفة التي نراها في عملات مثل البيتكوين، والتي تتطلب أجهزة خاصة تستهلك كميات هائلة من الطاقة المعروفة باسم أو إثبات العمل. بدلا من ذلك يعتمد باي نتورك على بروتوكول مختلف يسمى ستيلر كونسيس بروتوكول SCB، والذي لا يتطلب طاقة كبيرة. كيف يتم تعدين باي؟ في باي نتورك عملية التعدين مختلفة تماما عن المفهوم التقليدي. لا يوجد حفر أو حل لمعادلات رياضية معقدة. كل ما عليك هو فعله هو فتح التطبيق على هاتفك والضغط على زر مرة واحدة كل 24 ساعة لتأكيد وجودك. هذا الإجراء اليومي هو ما يسمى لك بجمع عملات باي. تعتمد الشبكة على دوائر الأمان، وهي مجموعات من 3 إلى 5 أشخاص يثق بهم المستخدمون. هذه الدوائر تساعد على تأمين الشبكة عن طريق التحقق من هوية المستخدمين ومنع الاحتيال. كلما كانت دائرة الأمان لديك أكبر وأكثر ثقة، زادت سرعة التعدين الخاصة بك. هذا النموذج يشجع على بناء شبكة مجتمعية قوية ولا مركزية. لماذا يعتبر باي نتورك البيتكوين التالي؟ يرى العديد من مؤيدي المشروع أن الباي نتورك يمكن أن يكون هو البيتكوين التالي أو يمثل المرحلة التالية من مسيرة ساتوشي ناكاموتو، وذلك لعدة أسباب. الوصول للجميع، بينما كان البيتكوين يهدف في البداية إلى أن يكون عملة للجميع، فإن تعقيد التعدين وصعوبة جعله محصورا في أيدي القلة.
باي نتورك يعيد هذه الفكرة من خلال جعل التعدين سهل ومتاح لأي شخص يملك هاتفا ذكيا. اللامركزية الحقيقية: يجادل البعض بأن البيتكوين أصبح مركزيا بشكل متزايد بحيث تسيطر على عملية التعدين شركات كبيرة تملك مزارع عملاقة. الباي نتورك يهدف إلى تحقيق اللامركزية عبر قاعدة مستخدمين ضخمة وموزعة حول العالم، حيث يشارك كل فرد بشكل بسيط. القاعدة الجماهيرية الضخمة الباي نتورك يمتلك بالفعل واحدة من أكبر قواعد المستخدمين في العالم. العملات الرقمية: تقول بعض التقارير أن عدد مستخدمي الباي نتورك يبلغ عشرات الملايين حول العالم، وهو ما جعله يمتلك تأثير الشبكة الذي يمكن أن يمنحه قيمة كبيرة عند إطلاقه بالكامل. كلما زاد عدد المستخدمين زادت قيمة الشبكة. نظرة نقدية وتفصيلية: بالرغم من الحماس الكبير يجب أن ننظر إلى المشروع ببعض الحذر والتعمق. القيمة الحالية: حتى الآن عملة باي لا يمكن تداولها بشكل علني في البورصات الرئيسية. في الختام، باي نتورك هو مشروع فريد من نوعه يجمع بين فكرة لا مركزية، العملات المشفرة وسهولة الوصول إليها. إن كان يمثل البيتكوين التالي أم لا، فذلك يعتمد على قدرة المشروع على تجاوز تحديات التقنية والتسويقية وتحويل قاعدة المستخدمين الضخمة إلى قيمة حقيقية مستدامة إن شاء الله.